شوف هذه المباراة أعزائي المشاهدين، حكيم زياش طلع لي فيديو له وهو يعني عنده مشاهدات كبيرة صراحة. حكيم زياش لاعب نذكره أنه يعني هو لاعب مغربي، لعب بالمونديال مع المنتخب المغربي، واليوم راهو في الدوري القطري قادم من الدوري التركي بعدما كان في الدوريات الأوروبية الكبرى في هولندا يلعب، وفي إنجلترا لعب مع تشيلسي. يعني عنده مسيرة جميلة جدا. اليوم راهو يعني هنا في النادي القطري، هذا نادي الأحمر، نادي دحيل صح. ورا حكيم خلينا نشوفوا يعني كيف أصبح الأداء تاعو اليوم. يعني عندنا مدة ما شفناش حكيم يلعب. أوكي، أول رأسية وسقوط وخطأ تدخل من الخلف. صراحة يعني كرة القدم هذه فيها مفاجآت كبيرة. كأس إفريقيا على الأبواب، هل حكيم زياش سيعود المنتخب المغربي أم لا؟ الله أعلم. نشوف بأنه لاعب خلاص يعني راهو يوصل، خلينا نقولوا مثل رياض محرز يوصلوا لنهاية المسيرة. يعني لازم يلعبوا على الأقل آخر بطولة من أجل توزيع ضيعة هنا، من أجل طبيعة الحال ختم الموسم هذا أو مسيرتهم الكروية بلقب على الأقل قارة. شوف تمريرة هنا راه يلعب على الجهة اليسرى حكيم عكس عادته، وين نشوفوه على الجهة اليمنى عادة. أوكي، تستمريرها إلى أسيست جميل، ولكن السبق الحارس كان أسبق. تعود الكرة للحارس، ماذا يفعل الحارس؟ أوكي زياش شوفوا يسترجع الكرة، شوف استرجاع في مكان استراتيجي ممتاز، لكن التمريرة ما مرتش، لم تمر الكرة. هاي كرة هنا أخرى عند فريق الخصم. أوكي هنا النقلة، هنا المحاولة، هنا الانطلاق زي صراحة وش انتوما بكل صراحة، هل عندكم نفس الإحساس تاعي لما تشوف لاعب لعب في نادي تشيلسي، لعب في نادي أياكس أمستردام، لعب في أندية كبيرة في بطولات كبيرة، لما تشوفه يلعب في البطولات العربية صراحة تحس بنوع ما من الحزن، خاصة إن كنت تحب كرة القدم. أنا شعرت لما شفت رياض محرز يلعب في الدوري السعودي، مع كل احتراماتنا للدوريات العربية، إلا أنه شعرت بنوع ما من الحزن. يعني تشوف لاعب يلعب في مانشستر سيتي، في أندية يعني يلعب ضد ريال مدريد، يلعب ضد البي اس جي، يلعب ضد تشيلسي، ليفربول إلى آخره، يصبح يلعب في الدوري السعودي، صراحة تحس بنوع ما من الحزن. تسديدة هنا ضيعها المهاجم بطريقة غريبة صراحة. أوكي، عبد الكريم هنا زياش قام بارتكاب خطأ ضد عبد الكريم، اللاعب المعروف القطري ظهير أيسر اللي كان يلعب مع نادي الست سابقا. أوكي، توزيعة ملعوبة، تدخل دفاعي. هنا اللاعب بيحس بفارق كبير جدا، يعني هل سيتأقلم أم لا؟ أوكي زياش يروغ يتوغل يدخل، تستمرير جميل، ماذا تفعل يا مهاجم؟ أعطاه تمرير على طبق من ذهب ولكن لم يستغله. تدخل هنا، تسديدة ولكن بعيدة. أوكي، التدخلات القوية على اللاعبين أنا أشوفه في آخر دقائق واللحظات. يعني هذه التدخلات والسقوط هذا يعني يخلي الريتم المباراة ينام وينقص وما تحسش بحرارة المباراة. والحصول على الثلاث. اوكي، اللاعب الجزائري. هناك العديد من اللاعبين اللي جو يعني من البطولات الأوروبية إلى الدوريات الخليجية هذا الموسم. والسؤال يبقى مطروح، هل سنرى لاعبين فريش في الدوريات الخليجية؟ لأنه معظمهم يذهبون في نهاية المسيرة إلى الدوريات الخليجية. هل سنرى لاعبين فريش في الدوريات الخليجية يأتوا مثلا يعني مثل في السعودية هذا الموسم؟ يعني شفنا العديد من اللاعبين مثلا فيرمينيو، مثلا رياض محرز، ساديو ماني. تسديدة من زياش مرت جانبية صاروخية كانت من زياش. شوف هنا تمريرة ممتازة، كنترول كنا مرت بسلام، وإلى خارج أرضية الملعب. رائعة من زياش، أراد في الزاوية البعيدة. كرة كانت جميلة جدا صراحة. أوكي، 10 دقائق وقت بدل ضايع، تأزم مراوغة، لأنه وقت كبير عودة إلى الخلف، مزت كرة زياش. أوكي، يكون به إلى الأمام الكثير والكثير. إسماعيل محمد يبحث عن كرة عكسية، لكنها تشوف باللي كاين يعني فرق بين اللاعب. شوف لما يلمس زياش كرة ولما يلمسها لاعب آخر تحس بأن هناك فرق في المستوى، فرق واضح صراحة. مثل ما تشوف محرز مثلا يلعب يعني بالكنترولات إلى آخره، ومن بعد يعطي كرة للمهاجم على طبق من ذهب، ولكن التفنيش يعني ما يكونش في المستوى. أمر مؤسف، أمر حزين بكل صراحة. هنا ماذا يقوم المدافع؟ يبعد الكرة. أوكي،
البطولات الخليجية يعني صراحة نشوفوا بأنه هناك استثمارات كبيرة على البطولات، وهذا يعني دلالة على أن هناك رغبة، هناك إرادة، هناك حب، هناك سعي، هناك محاولات من أجل خلق بطولات قوية جدا. يعني تخيل معايا نهائي مثلا أو مباريات الدوري القطري تشاهد بملايين الناس يشوفوا يعني من كل الجهات ومن كل الدول. صراحة هذا هو الهدف منذ البداية. شوف زياش هنا يرتكب خطأ آخر، يعني تمنينا لو كان شفناه دخل مباراة كاملة لكان ممكن أفضل وأحسن. اوكي التسديدة هنا من بعيد، كرة مرت إلى خارج أرضية كرة هذا من لاعب بولايا اللاعب الجزائري بولايا. التسديدة كانت قوية وخطيرة صراحة. بولايا لاعب لعب في المنتخب الوطني الجزائري، ولكن هل سيستدعى في كأس إفريقيا؟ احتمال كبير أنه لن يستدعى في كأس إفريقيا، ولكن الله أعلم. اوكي عند زياش لاعب، عند حكيم يلعبها يفتح اللعب، تشوف عنده نظرة جميلة. هذه الدقائق الأخيرة واللحظات الأخيرة أعزائي المشاهدين، انتهت المباراة بفوز الفريق اللي كان فيه التحيل، يعني اللي يدخل زياش في المباراة يعني في الدقائق الأخيرة. الأداء صراحة ما تقدرش تحكم عليه لأنه هناك لمسات بسيطة جدا في هذه المباراة. الدوري القطري هو واحد من الدوريات الخليجية اللي تشوف قلت لكم فيها استثمارات كبيرة من طرف المسيرين ومن طرف الأشخاص الذين يسهرون على تطوير هذا الدوري منذ سنوات. يعني شفنا العديد من اللاعبين يتعاقدون مع الأندية القطرية، الأندية السعودية، الأندية العربية بصفة عامة، ولكن والأندية الإماراتية أيضا. ولكن السؤال المطروح أعزائي المشاهدين، متى سنرى ماذا ينقص، أو السؤال الوجيه هو ماذا ينقص هذه الدوريات بكل يعني ثقافة عامة وبكل احترام. جاوبوني في التعليقات ماذا ينقص هذه الدوريات العربية لكي نرى مستوى مثل مستوى مثلا الدوري الإسباني، أو مستوى مثل الدوري الإنجليزي، أو مستوى مثل الدوري خلينا نقوله حتى الدوريات في أمريكا اللاتينية تطورت بشكل كبير جدا. ونتكلموا على البوكا جونيورز، نتكلموا على يعني كؤوس ليبرتادوريس، نتكلموا على الدوري البرازيلي أيضا. يعني صراحة فيها تطور وفيها أسماء مثلا تخرج من هذه البطولات كل سنة. ولكن ماذا ينقص البطولة مثلا القطرية أو الجزائرية أو المغربية التونسية إلى آخره لكي تخرج لاعبين كبار إلى ريال مدريد سنويا؟ صراحة يعني لما نتكلموا على جهة شمال إفريقيا هناك العديد من الأسماء اللي يخرجوا صراحة، برغم أنه نقولوها بكل صريح العبارة التكوين مطور بشكل كبير جدا في دول الخليج مقارنة مع دول شمال إفريقيا. لما نتكلموا على المغرب، على الجزائر، على تونس، على مصر أيضا فيها أسماء في كرة القدم. مثلا اليوم في مانشستر سيتي مرموش اللاعب المصري، محمد صلاح اللاعب المصري. من الجزائر أيضا هناك لاعبين كثار. ما نتكلموش على اللاعبين الذين تكونوا في فرنسا، بل نتكلم لك عن اللاعبين اللي خرجوا من البطولة الوطنية، مثلا عمورة، رامي بن سبعيني، هشام بوداوي، يوسف عطال. هناك العديد من الأسماء اللي ذكرتهم، هلال سوداني، العديد من الأسماء ذكرتهم يعني، وما زال كثير ما ذكرتهمش. فمثلا في المغرب لما نتكلموا أكبر مثال هو ياسين بونو اللي خرج من البطولة المغربية. يعني هناك لاعبين، ولكن في الخليج برغم أنه هناك مراكز تكوين إلى آخره ما شوفوش لاعبين يلعبوا في أندية كبيرة. هذا سؤال مع كل احتراماتي القطريين أو الإماراتيين أو السعوديين وكل محبي الكرة. أنا عارف أنه ممكن هذا السؤال سيتم ممكن تغيير مفهومه، ولكن المفهوم واضح، هو أنه ماذا ينقص. سؤال حقيقي وجيه، هل ممكن بسبب المناخ؟ هل ممكن المناخ يلعب ويأثر على أداء اللاعبين وعلى أدائهم يعني مستوياتهم في الأداء؟ المناخ صراحة أنا لم أزور دول الخليج أبدا، ولكن يعني معروف على أنه في الخليج هناك درجات حرارة مرتفعة. هل هذا هو السبب الرئيسي أم هناك أسباب أخرى؟ كل صريح العبارة. المهم على هذا الموضوع نقول لكم اللهم بلغنا رمضان لأنه على الأبواب. إن شاء الله ربي سبحانه يوصلنا رمضان وكونوا يعني كما يقول لك بكامل صحتنا وعافيتنا ومعنا كامل الناس اللي نحبهم ويحبونا. السلام عليكم، صلوا على نبينا محمد. إن شاء الله كنت خفيف عليكم، كان معكم زينو، سلام.